Bonjour mes chers amis, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans une nouvelle vidéo de français pour tous. في هاد لا فيديو هادي غادي يكون واحد شويه مختلف على لي فيديو اللي قبل حيت ما غنديرش درس ديستيني او زيليف، ولكن غادي ندير واحد لا فيديو فيها بزاف ديال لي كونساي اللي غيحتاجهم اي واحد مقبل على ان كونكور. في هاد لا فيديو on va voir comment préparer son entretien d'embauche. عندي انا واحد لونتروتيان، واحد مقابله شفويه. قبل ما غنمشي ليها ضروري كيخصني نوجد ليها مزيان. اول مرحله لا بروميير ايتاب اللي كندوزو منها قبل كاع ما كيعيطوا لينا لداك لونتروتيان واللي هو السي في. انا قبل ما كنمشي وكيعيطوا ليا لونتروتيان كيخصني نمشي ندفع السي في ديالي، دونك جو دوا ميتريزي لو كونتوني دو سي في. كيخصني اول حاجه نقاد السي في ديالي مزيان ونضبطو مزيان، يعني نعرف مزيان اشنو كاتب فيه. تيميتا المرحله الثانيه واللي طبيعه الحال هي تاني مرحله كتجي في لونتروتيان، اولا هي اول مرحله كنتحط فيها منين كنكون انا غندوز هذاك لونتروتيان، واللي هي لا بريزونطاسيون. مرحله مهمه بزاف وغادي نتكلموا عليها في فيديو اخر. غادي ندوزو لا تروازيام ايتاب وهي اللي غادي ندققوا فيها بزاف، هي اللي غنعرفوا كيفاش انا غادي نوجد لهاد لونتروتيان. كومون سو بريباري، كيفاش غنوجد راسي. كيبقاو يتطرحوا عليا بزاف د الاسئله، اشنو غنوجد، كيفاش غادي ندير نوجد ليه. دونك لا بريباراسيون ديبون دو بوست، يعني كتعتمد على هذاك البوست اللي انا على قبله غنمشي ندوز لونتروتيان. مثلا كنت غندوز سكرتير اولا كنت غندوز مثلا كونطابل. اول حاجه كيخصني نعرفها باش كنظم العمل ديالي مزيان، كيخصني نعرف شنو هي المهمه ديال الكونطابل، كيخصني نعرف شنو هما لي تاش، يعني لا ميسيون، لي تاش اي لي ديفيكولتي. شنو هي المهمه، شنو هي الحوايج اللي كيديرهم لو كونطابل، وشنو هي حتى الصعوبات اللي كتكون في هذه المهنه ديال كونطابل. باش نعرف هذا الشيء كامل غادي نمشي لعمي جوجل، غادي نمشي نكتب تما ديسكريبسيون دو بوست، وغادي نكتب لو بوست اللي انا على قبله غندوز طبيعه الحال داك لونتروتيان. مثلا غادي نمشي ندير تما فيش دو بوست كونطابل، وغادي يعطيني بحال هذا المثال اللي غنحط لكم دابا. مثلا انا مشيت لجوجل ودرت فيش دو بوست كونطابل. اول حاجه غيعطيها ليا هي لا ديسكريبسيون ديال هذا لو بوست، التعريف ديال كونطابل، شكون هو كونطابل، اشنو كيدير. واخا دونك عندي هنايا لا ديفينيسيون ديال كونطابل. ثاني حاجه لي ميسيون برينسيبال دو كونطابل، شنو هي المهمه الرئيسيه ديال كونطابل، شنو هما لي زاكتيفيتي دو كونطابل، اشنو كيدير الكونطابل. و بيان سور غادي نلقى حتى لي كومبيتونس ترانسفيرس دو كونطابل، اي حاجه كتخص هذاك لو ميتي اللي انا طالب وعلى قبله غادي نمشي ندوز داك لونتروتيان، غادي نلقاها في هاد لا فيش دو بوست اللي بيان سور كاينه في جوجل. اي حاجه اي بوست غادي نجبرو تما في جوجل. دونك علاش كيخصني هاد المعلومات كاملين؟ لحقاش النص اولا 50% ديال الاسئله اللي غادي يتطرحوا عليا انا في هذاك لونتروتيان كتخص هذاك لو بوست اللي انا على قبله جاي ندوز لونتروتيان. نمشيو عامه، شنو ثلاثه الحوايج اللي عندي السي في، لا بريزونطاسيون، وثالث حاجه واللي هي مهمه بزاف وهو لو بوست كتخص هذاك لو بوست اللي انا خدام عليه. دونك الا وجدت انا السي في ديالي مزيان وعرفت اشنو كاتب فيه وضبطته، يعني خاصني نميتريزي لو كونتوني ديال لو سي في ديالي. ثاني حاجه الا كان عندي انا اون بون بريزونطاسيون. ثالث حاجه اذا عرفني هذاك لو ريكروتور عندي معلومات كثيره على هذاك لو ميتي اللي انا جاي على قبلها، على داك لو بوست. دونك هنايا غادي نكون انا قدام عيني 100% انني غادي نتقبل في لو بوست اللي انا جاي على قبله. ثاني حاجه واللي هي مهمه بزاف واللي حتى هي كتطرح ودائما كيطرحوها في لي زونتروتيان دومبوش، كتخص لا بيرسوناليتي دو كانديدا، كتخص الشخصيه ديال لو كانديدا. هو ضروري كيخصو ياخذ فكره على هذاك الشخص اللي غادي يجي يخدم عنده، اللي غادي يجي ياخذ هذاك لو بوست. دونك شنو كيعطيه واحد لا سيتوياسيون بروبليم، واحد الوضعيه مشكله. كيعطيه مثلا واحد المثال ديال انك مثلا نتايا خدام مع راساتك ان سوبرفيزور ولا جو نسي با كوا، المهم على حسب لو بوست اللي هو خدام فيه. جوج ديال الناس من هذوك اللي خدامين معاك ناضوا دابزو مثلا، اولا واحد ما اتفقش معاك في شي حاجه، اولا يعني كيفاش غادي تكون رده الفعل ديالك. ومن هنايا كيعرف هذاك لو ريكروتور واش انت غادي تتصرف بطريقه بروفيسيونيل اولا غتبقى غير كتخربق. دونك حتى هذه كيخصكم ديروها في بالكم مزيان، كيخصكم تلعبوا على هذه القضيه، على انه ضروري ما غادي يختبرك وما غادي تيستي لا بيرسوناليتي ديالك، الشخصيه ديالك، واللي كيخصو طبيعه الحال يعرف ان غادي تكون بروفيسيونيل منين غادي توقع انت في شي مشكله
في الخدمه ديالك. اخر نقطه غادي نهضروا عليها في هذا لا فيديو واللي هو لاسبي فيستيمونتير. وبالنسبه لاسبي فيستيمونتير يعني المظهر اللي غادي يمشي به واحد لو كانديدا باش يدوز ان اونتروتيان، واللي هو طبيعه الحال حتى هو راه كيلعب دور كبير باش انك تقبلي او ما تقبلش او ما تقبليش. غادي نهضر في الاول على البنات. كنعرفوا ان البنات منين كيبغيو يمشيو يدوزوا ان اونتروتيان كيوجدوا ليه مزيان، كيوجدوا ليه اللباس، الميكاب، الشعر، الضفار، كلشي. دونك احسن حاجه ديرها واحد البنت اللي غادي تمشي دوز واحد لونتروتيان هي تكون سامبل. ماشي تلقي شعرك وتصاوبيه وديري الماكياج يكون اوفر وديري واحد لو روج ليفغ اللي يكون كيبان من بعيد وتلبسي الطالون فيه شبر وما نعرف شنو. لا لا لا، هادشي كامل ما غينفعكش، حيت حنا جايين باش غنخدموا. اول حاجه ما كيخصش الشعر يكون مطلوق او لا هابط على الوجه. هذه اول حاجه، كيخصو يكون مجموع باش حتى هذاك لو ريكروتور هذاك اللي غيدوز لك لونتروتيان كتعطيه واحد الفكره ديال انك بروفيسيونيل، يعني انك جايه هنا باش تخدمي. هذه اول حاجه. ثاني حاجه هو الماكياج. ماشي مشكل انك فاش غتمشي غديري واحد الماكياج ولكن ما يكونش اوفر. ماشي غنمشي انا وغادي نركب الشفار وغنركب لي لونتي وغادي نطراسي الحجبان وغادي نكثر الفاغاجو داكشي اخر. لا، يعني شي حاجه اللي هي سامبل، اللي غتكوني دايره الماكياج مخبيه بزاف ديال الحوايج اللي كتبغيو البنات يخبعوهم، ولكن او ميم طون غتكون كتبان عاديه، غتكون كتبان سامبل. واحد لو روج ليفغ اللي غادي يكون خفيف بزاف، كحول ديال العينين يكون حتى هو خفيف، فراجو خفيف، يعني ماشي شي حاجه اللي غادي تكثر فيها بزاف باش يبان ان هذه راه كيلو ديال الماكياج. هذه ثاني حاجه. ثالث حاجه واللي هما الضفار. ما يكونوش الضفار طوال ومصبوغين بشي صباغه كما كنقولوا مشعشعه بزاف. نو، من الاحسن كنقول ان يكون الضفار مقادين مزيانين، ماشي كيديروا داك لو جيل باش كيطولوا ضفارهم بزاف. وثاني حاجه هي ان يا اما تكوني كديري غير الفيرني لا فرانش او لا ما تصبغيش نهائيا الضفار ديالك. وثالث حاجه واللي هي مهمه بزاف هي لي طالون. من الاحسن انك منين تمشي دوزي واحد لونتروتيان تلبسي دومي طالون. بالنسبه للرجال ما غاديش ناخذ فيهم وقت بزاف، لحقاش عادي كيلبسوا واحد الكوستيم الباس كلاس ما يكونش زايد فيه بزاف، المهم ما يلبسش سروال جين مقطع وسبرديله ينسي دو سويت. كنتمنى انني نكون هضرت لكم على لي بوين كاملين اللي مهمين انكم غدوزوا فيهم لونتروتيان، وغنكون فتكم مزيان في هذا لا فيديو ان شاء الله يا ربي. لا فيديو الثانيه ان شاء الله غادي نكتب لكم او غادي نعاونكم باش ديروا اون بون بريزونطاسيون اون فرونسي. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان اي على بروشين.